اجي تشوفوا معايا راني تنشري قضية تاع سلو. هنا عندنا كاوكاو 10 دولار تاع الاوروبيين، كيلو 811 غرام. هادي كيلو 360، 7.29. هذا بالقشور تاعو. وهنا عندنا اللي بلا قشور، اللي بلا قشور داير ليه 8 دولار كيلو 360. وهذا 12 دولار كاكاو مقشر كيلو 814. هنا عندنا الجنجلان غا 340 غرام داير ليها 4.19 دولار. وهنا الجنجلان هذا البيض 170 غرام 2.19 دولار.